السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عندي بزاف ما طليتش عليكم، اليوم حبيت نطلع عليكم باش نعطي لكم خبر ولا اروع. على بالي بلي راح تفرحوا كامل كامل به. Donc ما نقولوش حتى تتجمعوا بزاف، والحاضر يبلغ الغائب. S'il vous plaît, essayez de partager باش الناس كامل تسمع هذا الخبر الرائع اللي راح نمده لكم. D'accord, voilà، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. توحشتكم بزاف بزاف بزاف. Donc خبر ولا اروع، نعاود ونقول voilà، اللي راهو هنا يخبر لي ما راهوش هنا في التليفون، دبروا راسكم. En tout cas، قبل كلش حبيت نتمنى ان شاء الله النجاح لكل يعني تلاميذنا وفي شهادة البكالوريا. ان شاء الله يا رب العالمين ربي معكم، وحنا رانا معاكم ورانا نشجعوا فيكم ان شاء الله. الاولياء ما ديروا لهمش بزاف stress للتلاميذ، déjà stress اللي فيهم يكفيهم. Donc ان شاء الله نتمنى لكم النجاح يا رب العالمين والتوفيق. اذا اليوم ال live هذا عندي لكم خبر ولا اروع، لازم تجوا كامل بكثرة بكثرة بكثره. نشوف d'abord شحال راكم باش نقدر نقول لكم هذا الخبر السعيد الرائع اللي كنتو كامل تسناو فيه. Voilà, alors تجمعتوا ولا مازال؟ شوية شويه. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، وليداتكم كامل، عائلاتكم. فقط حبيت نبارطاجي معكم هذا الخبر الرائع، لانه قصة تاع اللي راح نحكي لكم عليها حبيتوها بزاف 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 وتضامنتوا معايا من اجلها، تضامنتوا كذلك في هذه القضيه. واليوم عندي خبر بمليون كما يقولوا، خبر ولا اروع. راني فرحانة ما لقيتش الكلمات. المهم هيا نتكلوا على الله، على بركة الله. كل واحد يسيي يبعث لي يقول لي واش الخبر هذا اللي راح نقوله. هيا قل لي وشنو هو، يخص شكون؟ هيا قولوا لي. خبر راح يفرحكم كامل، على بالي ما كاش ولا واحد مش راح يفرحوا هذا الخبر اللي راح نقوله. هيا قولوا لي، زيدوا، يلا راني نستنى. يلا كاين زوج ثلاثة راهم قالوا، زيدوا. على بالي خبر يفرحكم بزاف بزاف بزاف. يلا اعطوني اقتراحاتكم. صح ما نطولش عليكم، بدون إطالة حبيت اليوم نفرحكم ونقول لكم بلي راني متواجدة في فرنسا، exactement في la ville de Tours، باش نعمل العملية الجراحية تاع وليدي اسمر. الحمد لله يا رب العالمين، ان شاء الله اسمر راح يعمل العملية الجراحية تاعو غدوه، ودرت له كامل الاجراءات اللازمة، كامل يعني les papiers تاوعو. الحمد لله ربي يوفقني بفضل يعني الدعاء تاعكم كامل كيما راكم، التضامن تاعكم كامل كيما راكم. ما تقدروش تتصوروا شحال حسيت روحي يعني محمية بكم وقويه بكم، لانه التضامن تاعكم هو اللي خلاني نكون اقوى اكثر واكثر. لانه مسؤولية ماشي سهلة. كاين كثير الناس من يعني اللي من حولي قالوا لي انت مهبوله، لانه مش سهل انك تتكفل يعني بطفل عنده كامل هذه المشاكل الصحية. اولهم انه التشوه اللي في وجهه، ثانيهم ما يشوفش، ثاني شيء ما ثالث شيء ما يمشيش، كل هذا. لكن يعني انا ما فكرتش ولا لحظة، لما يعني شفت اسمر قلت لازم نعاونه، والله عز وجل هو اللي سخرني ليه وهو اللي الان عاونني بفضلكم انتم. اولا دعاوي الخير تاعكم، ثانيا كامل الناس اللي عاونتني يعني بكل الطرق. قبل ما نبدا الناس يعني اللي بسببها قدرت يعني راح نقدر نعاون اسمر ونعملوا له العملية الجراحية تاعو. شوفوا معايا اسمر يقول لكم مساء الخير، وعلى كل حال ما يهدرش بصح معليش يقول لكم مساء الخير بقلبه، وراه فرحان بزاف بزاف. اسمر لما ديتو كان دائما يعني c'était un enfant agressif، مسكين يضرب روحه بزاف، يعنف روحه، لانه يعني. بغض النظر عن هذه المشاكل الصحية اللي كانت عنده، عنده كذلك مشاكل نفسية كبير كبير. c'est normal، كان في كرش يماه، ويماه يعني كانت تدير كلش باش تحاول تتخلص منه، وهذا الشيء ال bébé يعني يلحق له كل هذه الاضطرابات. فالان اسمر يعني des fois يضرب روحه بزاف وعنده مشاكل يعني نفسية وذهنيه. لكن شوفوا كيفاش راهو الان، يعني ولا اروع، فرحان، راهو يتسمش. هاوليك اسمر، مرمر، مرموره، مرموره، دي bye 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 bye، مرموره، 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 اسمرو، مامارو، قلهم bye bye، قل لهم يعطيكم الصحة اللي عاونتوني كامل بدعاوي الخير. قل لهم، ايه، قل لهم، قل لهم اسمر، ها وياك تخلط هنا. هاو اسمر بصحة جيدة، يعني ولا اروع، الحمد لله يا رب العالمين. يعني ربي يوفقني، كما قلت وعاودت، يعني بفضلكم كامل. حبيت نشكر شكر خاص يعني l'association Un sourire en face اللي عاونتني بزاف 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 يعني في العملية الجراحية تاع اسمر اللي راح يديرها غدوه. donc دعواتكم كامل ان شاء الله بنجاح عملية اسمر غدوه ان شاء الله 12 جوان في مستشفى توخ. donc دعوا له ان شاء الله ربي يعني تنجح له العملية الجراحية الاولى. راح يعمل عمليات جراحية بزاف وراح يقعد يعني بزاف الوقت هنايا او بدا يتقلق، لكن ان شاء الله فيها خير يا رب العالمين. نعاود ونقول نشكر l'association Sourire d'en face اللي عملت يعني عمل جبار باش عاونتني باش في العملية الجراحية تاع اسمر. نشكر كامل الناس اللي عاونتني يعني من كل الجوانب. ربي يحفظكم ويرزقكم وان شاء الله يعطيكم ما تتمناو ويحفظ لكم وليداتكم، لانه اسمر هذا الطفل اليتيم كان بحاجة ماسه ليا وليكم، وربي العالمين مدلو ام ومدلو اخت ماريا، مدلو اب بلال، لكن مدلو كامل توما. عنده خالو، عنده عمو فيكم، عنده خاوته، عنده خالاته، عنده عماماته فيكم انتوما. ربي يحفظكم ويستركم. دعواتكم الاسمر غدوه ان شاء الله يعمل العملية الجراحية الاولى تاعو ان شاء الله، وراح عنده عمليات جراحية هاد اليامات فقط، يعني هاد الشهور هذه واحد الخمسة عمليات، وبعد يزيد يكمل عمليات جراحية واحدة اخرى. بحاجة ماسه لدعواتكم اسمر، كذلك بحاجة ماسه لدعواتكم. ربي يحفظكم ويستركم يا رب العالمين. ونعاود ونقول تحية خاصة وخالصه لكامل الناس اللي اتصلت بيا، اللي عاونتني، اللي ساعدتني، على راسهم جمعية Sourire en face، وكذلك le professeur لور في مستشفى، رئيس مصحه مستشفى توخ، اللي راح يقوم بعمل جبار. راح ندير لكم une vidéo وين تشوفوا il va expliquer شويه، يشرح لنا شوية واش راح يدير الاسمر في العمليات الجراحية المختلفة تاعو. ومازلنا بحاجة ماسه الاعانة تاعكم، ما تبخلوش علينا. ان شاء الله اللي يحب يعاون اسمر ما عليه غير يتواصل معنا عبر صفحتنا في الفيسبوك وفي الانستغرام. يعني اللي ما يقدرش بالدعاء، يعني اللي ما يقدرش يعاون يقدر يعاون بالدعاء. ربي معكم ويحفظكم ان شاء الله ويجازيكم الف خير، وادعوا لي لوليدي اسمر ان شاء الله غدوه ينجح، وراح نوافيكم بالمستجدات ابتداء من غدوه ان شاء الله، لما راح يكون راح يدخل المستشفى، لا، لما يعمل العملية الجراحية تاعو. لا لا، خلاص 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 خلاص، هيا دوكا تقلق. انا راح نبدا يمشي شوية وتهلاو في روحكم. لا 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 لا، هيا اروح، هات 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 هات، اعطيني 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 هذه، نعطيو ياكل شويه. هاك حبيبي، اروح تشوف. اوب، استر. بسم الله، قل بسم الله، بسم الله. اسمر كما راكم تشوفوا فيه، في عمره 5 سنين ونص، لكن يوزن 10 كيلو فقط، لانه ما يقدرش يتغذى يعني كما طفل عادي تاع 10 سنوات. يتغذى لحد الان بال liquide فقط، يعني كل ما هو سائل فقط، لهذا ما قدرش يعني يجيب الصحة تاعو. ودائما كي ياكل يغطي وجهه هكذايا. donc هذاك les manières تاع اسمر. الان راح نديرو جوله، نحوسو به شوية en attendant العملية الجراحية غدوه تاعو ان شاء الله. اتا اتا اتا، هاك مازال نكملو. الحمد لله، الحمد لله، قل الحمد لله. يعطيكم الصحة، ربي يحفظكم ويجازيكم ألف خير. تهلاو في روحكم ودعواتكم الأسمر يا رب العالمين، وربي يحفظكم إن شاء الله. وغدوة إن شاء الله نعطيكم باقي المستجدات. مع السلامة، مع السلامة. هيا هاي هاي. يلا روح روح. ضربها تحويسة أسمر. مع السلامة، مع السلامة.